خلينا نسمعوا ساعة سؤال من les talents tunisiens اللي هما partenaires معنا في موزايك، كل جمعه يكشفوا لنا ويوريونا زوز ملاعبيه جدد في les jeunes، في les générations اللي برا نتاعنا. خلينا نسمعوا ساعة شنو السؤال اللي توجهوا به لانيس البوسعادي. سلام أنيس، يعطيك الصحة على الإقناع والإبداع في الأداء والنتيجة. يعني شفنا كرة عصرية فيها des combinaisons مخدومين و des patterns يتعاودوا، خاصة في مرحلة بناء اللعب. مثلا شفنا الظهير يدخل الوسط ويتيح الجناح باش يطلب الكرة على الخط، وفي نفس الوقت يهاجم ال milieu، المساحة اللي خلقها الجناح. حبينا نعرفوا كيفاش عملت باش حفظت اللاعبين هذا الكل في وقت قصير. والسؤال الثاني، فماش إمكانية تعزيز الفريق بلاعبين أخرين في المستقبل؟ خاصة فماش des profils معينين تراهم اللي هما مازالوا ناقصين؟ وفي الختام نسلم عليك كل فريق المواهب التونسية في تونس وفي الخارج، ويعطيك الصحة على الخدمة. عندك carton blanche واحده، كارتون ابيض واحد بركه، تجاوب ولا ما تجاوبش انيس؟ لا شوف، اول حاجة يعطيهم الصحة على الخدمة اللي يعملوا فيها، surtout على ال base de données اللي قاعدين يخدموا فيها واللي عندهم، اللي بالحق base de données كبيره. اول حاجة شوف، نخلي ممكن حتى الاولاد يحكي، خاطر ما نحبش نحكي برشا على les détails tactiques و techniques. خلي الحقيقة العباد تحكي من برا، خاطر قعدنا وقت نخدموا فيها. كل شيء راهو يتخدم في ال terrain، ما يتخدم في ال terrain والبرا من ال terrain، surtout في les réunions techniques. ال vision تاعي نتاع ال football كيكا، نحب نشوفها كيكا. لعبت في des championnats، يعني نحب نلعب كوره، هذايا نحب football moderne، نحب نشوف l'équipe نتاعي ال produit هكا ال jeu très agressif، surtout offensif و bien compact défensif. مانيش نحكي بال détails، مرة نقول لك. Bien sûr السؤال الثاني هو اللي اللاعبين، bien sûr شوف، في الجامعة التونسية كره القدم، يعني في الادارة الفنيه، وخاصة معنا collaboration باهية برشا مع المدير الرياضي سليم بن عثمان، اللي نحكيو مليح، نحكيو برشا، وديما يعني اللي حاجتي بيه تلقاه. J'ai beaucoup de confiance، بالحق عندي confiance، عنده عين باهية برشا، يعرف il déniche bien les talents اللي حاجتي بيهم. نحكيو، يعني يعرف حاجتي، نشوفوا le profil. شوف تو في l'équipe nationale في ال4 سنين الاخرانيين، نشوف الكم الهائل اللي جاي من اللاعبين يلعبوا برا، grâce الخدمة الكبيرة كنت قاعد يخدم فيها، donc يسهل علينا من بعد نجيبوا الملاعبين. تو الملاعبيه ولاو les agents نتاعهم يكلموا فينا باش يجيو المنتخب. قاعدين نختاروا في les profils bien déterminés، نقولوا خاطر حسنا بال les profils bien déterminés. C'est normal، راهو عندنا زاد لاعبين في تونس قاعدين يعملوا في يعني في شفناهم كما يوسف بشا وكما غيره، oui. Voilà، donc هي توليفه، قاعدين نخدموا. ما عندناش برشا من بدينا، راهو بدينا le 28 اوت، وفيها 3 ولا 4 stages de présélection، donc هذا cinquième match. عندنا deux matchs نتاع كونغو، trois matchs اللي فاتوا، والماتش الجاي غدوه ان شاء الله. Donc كما قال عمار، عمار راهو مسألة السؤال لما قال حاجة باهية برشا، اللي هي راهو كيف نحافظوا على ال groupe هذايا باش les résultats راهو الباهيين خايبين ينجموا يجيو، c'est normal، ماكش تربح ماتشاتك الكل وماكش باش في 20 secondes انيس، خاطر امين عنده question ومازال عندنا دقيقة في l'émission، خاطر très important باش نقولوا راك ماكش تربح ماتشاتك الكل وماكش تخسر. Le jour اللي توفى مثال l'échéance، لازمك نحافظوا على ال groupe هذاك، على خاطر l'objectif الاولاني نوصلوا جوارات l'équipe A، يعني غدوه ان شاء الله ربي معاهم، ان شاء الله نروحوا بالانتصار. هذا هو l'objectif نتاعنا في الاول والاخير، نوصلوا ملاعبي حاضر l'équipe A.